Algérienne pour la vie, une Marocaine pour la nuit. واش بصح رين فكره هي اللي خلات هاد ستريمر الفرنسي يعاير كاع المغربيات بالمغربيات كتصلح غير ليله وحده؟ وشكون هاد ستريمر اصلا؟ وشنو علاقته بالجزائر؟ وشنو جاب رين فكري لهاد الصداع كامل؟ هاد ستريمر الفرنسي سميتو انطوني، خدام اونلي فانس ماناجر، يعني بالدارجه ديالنا قوه اونلي فانس. هو اللي كيبوستي تصاور تاع البنات ويجاوب الكليان. ندوزو دابا الفيديو اللي دوا فيه على المغربيات. Et toi, tu préfères une Algérienne ou une Marocaine? Une Algérienne. Une Algérienne pour la vie, une Marocaine pour la nuit. تخيل دابا يخرج واحد مشهور في فرنسا ويقول لك الجزائريه للدوام والمغربيه الليله وحده. هضره كبيره هادي. اش هادشي السي الحموشي؟ ومن فوق هادشي بغى يجي للمغرب. Tu vas pas aller au Maroc, t'es mort. Ah ouais, vous pensez vraiment que je suis mort au Maroc, vous allez voir. La semaine prochaine, je suis au Maroc. والمشكله دابا نخافو يدخل المغرب وما يديروا معاه والو. خونا عنده باسبور فرنسي. Vas-y, à moi, je suis un Marocain. هاد الزعم العياق على كار جمع المغرب كامل حب وتبن. خاص هذا يوقف عند حدو، شي مغربي في فرنسا يوقفوا عند حدو. ندوزو دابا شنو العلاقه اللي عنده مع رين فكري، ومن بعد ما قلبت لقيت بلي ديجا دار معاه فيديو كليب. اللي نحلم بك شي حوايج طايره في بوكو كتبوا لي قالوا فو بغيزي لي كود. ندوزو دابا بعد ما طلع معاه الصاد قرر يسد الكونت ديالو في انستغرام ويخرج باعتذار رسمي. Si je fais cette vidéo, c'est pour demander pardon au peuple marocain. Vous savez pas que j'ai grandi avec des Noirs, des Arabes, des Feuges, des Asiates, qu'entre nous on a toujours eu un humour raciste, avec des paroles parfois qui pouvaient aller très loin, mais c'était que des paroles en fait, on était raciste avec notre bouche, mais pas avec notre cœur. Et ça me fait beaucoup de peine, parce que je vois que je vous ai vraiment blessé, donc je suis vraiment désolé, vraiment si j'ai pu blesser les Marocains. Je vous fais des bisous en tout cas, j'espère que vous me pardonnerez sincèrement. C'était Anthony Sirius, et voilà. بصفتي مغربي اعتذارك مرفوض نهائيا، ونتمنى الا دخل المطار يشدوه ويوقفوه عند حدو. المهم هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا وتهلاو.